عسلامة، صباحكم بالخير، صباحكم بالفل والورد والياسمين. اش نحوالكم؟ اش عاملين؟ شنية الاجواء؟ bon، جيتكم اليوم وجيت ما جيتش يدي فارغه، جيتكم بوصفه بنينه. حسيلو قرب الشتاء وبدات الامراض تتقاتل كيفاش يقولوا، حسيلو المناعة متاع الصغيرات. بالنسبة عندي إلين وعمر ما شاء الله presque المناعة صفر. يجيني الشتاء تجيني الأمراض متاع إلين وعمر. حسيلو ما نطولش عليكم، فقالوا عنا خلطة زمنية تتعمل بالفاكهة. فأنا مع الحاجة الزمنية هكايا باش نزيد عليها حاجات من عندي، هما كعابر فاكهة بالعسل وشوية زيت زيتونة وكل شيء، فتتعمل وتتاكل منها شوية شوية للصغيرات. فأنا بالنسبة لإلين وعمر ما يحبوليش الفاكهة، يحبوا كان الفستق كهو، فقررت إني نرحيها لهم الفاكهة جملة ونعملها كعابر كعابر ونحطها لهم هنا باش إلين كي تشوفها ما تبداش تتعوج عليا. حسيلو فأول حاجة بديناها مشيت القضية هذيا خديتها من أكشن، هذيا فاكهة حسيلو مخلطة فيها ال acajou، اللوز، الزوزة، حسيلو فيها البفريوة، فيها ال walnut هذي نسيتها شنيا، حسيلو مخلطة فاكهة مخلطة. وخذيت pistache اما ماهوش مالح باش هذه خديتها من ليدل. كيف قلت لكم ال pistache ماهوش مالح باش نقشرو ونحطو هو والفاكهة يتجمروا شوي. خذيت الشوكولا هذه زاد يجيبوها مرة في العام في اكشن، تهبل، جربتها قداش من مرة بنينة. باش نذوب نعملهم كعابر شوكولاتة ونذوب معناتها كعابر فاكهة ونذوب فستهم الزوزه. هذه العسل باش نزيدها شوية شامية، وباش نزيدها البندكاس اللي هو معجون الكاكاويه، خاطر puisque انا ما عنديش كاكاويه لهنا، فقلت خليني نعمل بها هذايا باش تسيب لي اكا الزيت. كان في صورة ما قعدت ما تتلمدش نولي نزيدها شوية زيت زيتونه. حسيلو لازمهم ياكلوا باش يتقووا. فا OK نبداو توا باش نقشر ال pistache ونرجع لكم. حبيت نوريكم لهنا هذيا طرفة الفاكهة وهذيا طرفة الفستق اللي قشرتها. ما حبيتش نعملها ال quantité كاملة على خاطر قلت باش تقعد ديما fraîche، معناتها نعمل شوية وتوفى ونعاود خير ما نعمل برشا ويقعد هكاكا، لاني معناتها قلت نعمل شوية شوية كل مرة ونعاودها. هاكا شفتوا شنيا فيها؟ الزوزة، البفريوة، اللوز، وهذيا طرفة الفستق. حاسيلو باش نحطهم يتعرجوا، لازمهم يتعرجوا على نار هادية، معناتها ما نحطهمش على نار قوية، ونقعدوا ونحركوا ونردوا بالنا لا تتحرق. هكا كما تشوفوا حطيتهم على النار ونقعد ونحركهم. المفيد ما نغفلش عليهم جملة، تحطها على نار هادية باللي باش تقعد، المفيد ما يتحرقوليش. شوف تسمعوا في التكتيك، انا كذا جنبت حسيلو بديت التكتك، اما نزيدوها شوي ديما ما نغفلوش عليها. لازمها تطيب بالكدا باش ما تقعدش زاده نيه، بعد توجع توجعكم في الكرش وكل شيء. شوفوا البنات ما شاء الله كيفاش قرت زيتها، شوفوا بسم الله ما شاء الله. والمطعم ما نحكي لكم الشيء، اما انا نخمم باش نكمل نزيدها المكونات مع السكر مع العسل، نتصور باش يتحلى، خاطر لازم يكون حلو شوي sinon ماهوش باش ياكلوهولي. شوفوا ما شاء الله. باهي هنا صبيت ال pâte. وباش نزيدها شوية pain d'acace اللي هو معجون شو يقولوا له، هو كاكاويه. هنا يا جماعة تحبوا ياسر في هولندا تاكلوا بطريقة غير عادية، اما انا الله غالب ما نجمتش ناكل، مش عارفه علاش، حتى نعملوا في ساندويتش ولا حاجة ما نجمتهاش، بالك شي هكا. هنا يعملوا فيه حتى الروساتات، كل شيء يعملوا فيه. هكايا باه، وباش نزيدها شوية شامية. اوبس، الشامية هذه راهي زيادة انا نزيدها، معناتها فما عباد تعملها من غير شامية، ما انا تعجبني بالشاميه، كل واحد حر في recette. شوية بركة، مش برشا. هو انا العادة نخليها هكرة، معناتها تتاكل بالمغرفه. توا انا جتني فكرة اخرى باش نخليها هكايا، باش نعطي منها مغرفه مغرفه لإلين وعمر، بالي خير هكاك، ومانيش باش نعمل شوكولاتة، مش لازم. نقول لها دواء باش تاكلو باش نجم، sinon ماهيش باش تاكلهولي. جتني توا الفكرة هكايا، خير ما نعملها كعابه. جتني كالزرير حصيل. باه، وتوا باش نزيدها شوية العسل. ما باهي البنات، توا هي كملت شو ما شاء الله. هي normalement تجي كعابر، اما كيفاش كنت باش تجي كعابر كنت نجم نزيدها البودر نتاع اللوز والا بودر البفريوه والا اي بودر اخر، تزيد حتى لين تولي تكعبر لك. اما انا كيف ما قلت لكم puisque عجبتني الفكرة هكايا وتجيهم اسهل، حتى الين كي نوكلها هكايا ونقولها دواء تاكل طول، معناتها فهمت كيفاش؟ ذوقوه. والله بنينة. على فكرة أنا زادة لازمني ناكل منها، خاطر احنا ال période هذايا مانيش قاعدين ناكلوا في حاجات فيهم اللوز والواحد وكل شيء. كيما شفتوا ما حطيتش السكر، حطيت في عوض السكر العسل وشوية الشامية. راني أنا حطيتها، هي normalement ما تجيش فيها الشامية، أما أنا حطيتها بالعاني باش تحلاها شوية على إيلين وعمر باش ينجموا ياكلوها، sinon صدقوني لا ياكلوها وزايد معناها. أما والله بسم الله ما شاء الله، بلنا بلنا بلنا، نودكم ولا نشهيكم. راهي بالرسمي سهلة وما تستحقش معناتها برشا انواع نتاع فاكهة وبرشا معناتها برشا، تنجم كل حاجة تاخذ منها طرف طرف وتعمل منها بنينه. توا باش ناخذ هالحكيكيكه وباش نصب فيها الخليط. اما بالرسمي راهي قوية، معناتها تاخذ منها مغرفه وتوخر، مش باش تلبد بها. وهذا نكونوا حضرنا الخليط نتاعنا. هاك نعمل طرفه هكايا، يوفى الطرفه هذه نعاودو طرفه اخرى. ها وين ها شوف ما شاء الله، وتتسكر وتتحط لبرا، وصحة وبالشفا ليكم. شوفوا البنات ها وين، وهذا ان شاء الله كل صباح ياخذوا منها إلين وعمر وحتى انا، وان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، وان شاء الله صحة وبالشفا ليكم يا ربي.